عليكم، مرحبا بكم معنا في قناتكم قناة وصفات ميمي. اليوم جبت لكم وصفة ولا تدبيرة كما حبيتوا قولوا لها. خرجنا شوية من لاكويزين، وهذه الوصفة هي ضد نزلات البرد والسعلة. هذه الوصفة تعتمدوها للأطفال والكبار. كما ما يخفاش عليكم، راهي قريب دايرة حالة هاد الأيامات مع هاد الشتا اللي ما صبتش. إن شاء الله يا ربي يرزقنا الغيث النافع إن شاء الله. انا هاد الوصفه ولا غنعتمدها ليا ولعائلتي من اللي عرفتها، لقيت خاطرش عليها نتائج مبهره. والله غير وحده ورتها لي للامانه. كنت مريضه ورحت للطبيب ومن بعد قالت لي عليها. من هذاك اليوم كي جربتها ليا ولقيت عليها نتيجه، وليت حتى لولادي نديرها لهم. ما تخطينيش كامل من الدار. ان شاء الله نتوما تلقاو عليها وتجربوها. هاد الوصفه كما قلت لكم تقدروا ديروها وتحطوها في الفريجيدار، هي شغل تشرب سيرو. نحتاج لهاد الوصفه عندنا حبه تاع تشينا برتقاله، ونحتاجوا شويه زنجبيل، ونحتاجوا زعتر، وهذه الخزامه شويه تاع الخزامه. انا ولا غير هي كي قالت لي ديري لها غير الزعتر والعسل. دوك نجيب لكم العسل، نسيت باش نحطو، مي انا زدت لها اضافات. درت لها الزعتر والخزامه والزنجبيل باسكو هادو كامل سي دي زونتي افلاماتوار، وملاح للزكام لاغريب. وينقيو القصبات الهوائيه، وحاشاكم يلطفوا حتى هذاك البلغم. كثرت عليكم شويه بالهضره، سمحوا لي. ناخذوا هاد الحبه تاع التشينا نحولها هكا غير من الفوق، بسم الله. ومن بعد بناخذوا مغرفه ونبداو نحولها هكا، نسعفوها غير بالعقل باسكو راح نحطوها فوق النار. ناخذوا نص هكذا خير. ما تجرحوهاش ولا باش كي نحطوها فوق النار ما يقعدش يخرج لنا هذاك السائل. نحو غير هكا من الفوق، قسما نحطو هذوك الاعشاب تاعنا لداخل. قطعوا لها غير شويه هكذا من تحت باش تقعد مليح هكذا، خاطش راح نحطوها فوق النار. هذاك الجو اللي نحيناه من قبيل هكا نعاودو نرجعوه لها. هكذا على نار بزاف قليله. حطوا هذيك الحبه تاع التشينا ديالكم وخليوها، ما راح يصرى لها والو. من بعد هي تبدا تطلق في هذاك الجو ديالها العصير كامل. كي نشوفوا طلقت كامل وسخن هذاك الجو اللي داخل، ونحطوا لها لي زانغريديون هذوك اللي هضرنا عليهم من قبيل. هذيك شوفوا ما تشدوهاش بيديكم خاطر سخونه بزاف. شدوها هكذا مره على مره، شغل نحو شويه هذيك التشينا اللي راهي داخل هكا بلا عقل باش يزيد هذاك الجو اللي راه داخل يزيد. هكذا نزيدو نخلوها طيب شويه ومن بعد نشوف تغلي. ديروا لها شويه زنجبيل. الا راح ديروها لولادكم صغار ما ديروش زنجبيل بزاف، ديروا غير شويه باسكو يحرقهم. ولا الكبار نورمال ديروا هكا واحد نص مغرف ميم با تاع الزنجبيل. وزيدوا حطوا شويه هذيك الزعتر والخزامه لداخل وخلوهم يغلوا. خلوهم لداخل هكذا غير بالعقل، نقصوا لها النار مليح، خليهم يزيدوا يطلقوا مليح. ومن بعد مع الاخر نزيدوا نديروا لها العسل في الاخير. هكذا نضيفوا لها شويه عسل هكذا غير شويه. واللي ما يحبش العسل يدير السكر، واللي ديابيتيك ما ياكل العسل لا سكر يخليها هكذا ما يزيد لها والو. نتوما زيدوا ديروا لها غير هذا شويه العسل، خلوه يطلق شويه معاها ومن بعد نشوفوا. هكا عصروها. هاوليك الشراب تاعنا ولا سيرو تاعنا اللي بعد ما وجد بعد ما صفيناه.
نتمنى تجربوه، هو غني بالفيتامين سي ومليح لنزلة البرد مع لا غريب هذه اللي راهي كاينه. نتمنى تجربوه، واللي راهم مرض ان شاء الله نقول لهم بالشفاء عليكم. نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين وبقى على خير.